dan bab yang ke-19 376 bab ke-19. Babun idza asaba thawbul musalli imra'atahu idza sajada. وبه قال حدثنا مسدد عن خالد قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن الشداد عن ميمونة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا حذاءه وأنا حائض وربما أصابني ثوبه إذا سجد. قالت وكان يصلي على الخمرة. باب الصلاة على الحصير. وصلى جابر بن عبد الله وأبو سعيد في السفينة قائما. وقال الحسن قائما ما لم تشق على أصحابك تدور معها وإلا فقاعدا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته له فأكل منه ثم قال قوموا فلأصلي لكم. قال أنس فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس فنضحته بماء فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصففت اليتيم وراءه والعجوز من ورائنا فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم انصرف. Sekali dulu.